اليوم جينا نشوفوا الدار فين وصلت في الاصلاحات وداكشي كامل، حيت انا الدار شريتها مصلوحه وكلشي، غير انا بغيت نزيد على شي حوايج من عندي، انا ندخل على نيشان كاملة مكموله على الذوق ديالي. صافي، هنايا هذه هي الدار اللي غادي نسكن فيها ان شاء الله في قنيطره، ولكن وريتكم الديور الاخرين اللي مازال ما تباعوش، مازال ما كملوش في الاصلاحات، هكا كدوره وصافي، اللي بغى ياخذ شي فكرة على الديور في قنيطره وداكشي. انا ما غاديش نسكن في برشيد، بزاف قالوا لي في برشيد، لا انا ان شاء الله في قنيطره. المهم هذه هي الدار كيف ما كتشوفوا، وهاد الدار هذه دار ليها نفس ال meuble TV اللي درت انايا، حيت عجبو، قال لي درت بغيت نبدل، بغى يغير شي شويه. المهم الكوزينة راه كيف ما كتشوفوا مازال ما كاملة، ما حتى شي حاجه، انا غير صورت لكم لقطات وصافي، حيت قلت جيت نصور لكم بالنسبة لشي حد اللي بغى يشري في قنيطره وهكا يجي يشوف وصافي. هادشي اللي كاين. هذا هو البيت الثاني، كديري على شكل ديال الوليدات. هذا هو ال meuble TV اللي درت انا، كان عجبني وصافي، وبقى كيديروا في الديور الاخرين. وهذا بيت نعاس كيجي حتى هو بال balcon بال douche toilette ديالو كلشي، راه مازال ما حطوش حيت قلت لكم مازال ما كاملش. وحتى الكوزينة بالشرجم ديالها كبير بالبالكون كلشي. باش كيعجبوني الديور ديال القنيطره مهويين ومبردين وكيكبروا لك الشراجم. هذه الدار الثانية اللي كنت حرص الصراحة فيها بزاف، بالحق ناقص عليها بيت. هذا راه بيت، هنايا كاين غير ال meuble TV وكوزينه وبيت ناس. بيت ناس شوفوا البلاكارات كيفاش داير ليهم، داير ليهم شكل واحد اخر. كنت حماقيت على هاد الدار، ولكن صغيرة على الاخرى، هذه صغيرة بزاف على الاخرى، ما فيهاش جوج طواليت في بيت ناس، ما فيهاش بيت واحد اخر. المهم كنت عجبتني الكوزينة، ولكن راجلي قال لي من الاحسن ناخذ الكوزينة بالبالكون ديالها. قولي لي شكون اللي احسن، واش الاولى ولا؟